مصحف تلمين زر خرداد عسرت شدشت عبيت معرفات زلوا مصحفيا معرف حادي في حنيا فرق زمن معرف كلته سب درب كيدان معرف سلسته على مقابر صلات إرتراويان معرف أربعته بعزو شدشت شحن حدن ليتتات معرف حمشته أبا قبيه ملافنتي إرترا معرف شدشته شويا حرفتا سلسته ولدتات معرف شوعته كلمت بيني كله هجداف معرف شمنته حساون قربتنا حذر يفوكس معرف تشعته قعزو هجداف بابور بزي حديد معرف عسرته كوينات بادمه أبسعته استفجر فنجي معرف عسرت عليه زي تخفله عدانا معرف عسرت خلته قرامايله سرعات كومنيست ليسي معرف عسر سلسته مش قرابورن دابويت عقس معرف عسر ثروعته أكحيدا زمنه هجداف معرف عسر تحمشته وداج يقد الدم دولارات معرف عسر شدشتن موداتان وازيما هزباو داميرا جوبا كبورات غتاتلتي علنا ميديا عبز حلفة 4 سنابتي 4 كفالات مصحف تلمين زر خرداد أغربنا لكم كم زنبرنا زذكريو أب دياسبورا بإنترنت أب إرتران أب كالك بابتانكا بإرسات كاتاتل وزن لهم مدباتنا نلومي دما أنه حاموشاي كفال مصحف تلمين زر خرداد حزنا لكم قريبنا علونا أبزي حاموشاي كفال على مقابر صلات إرتراويان زبل معرف إيو مزها خريب زعبازي معرف إزي أب تاريخ على قدايات سوى أبراهام تولد بينن قداي إسياس أفوركن بزح أبها هلاتات إيزولو نأمس أزعان قداي محواس إسياس مسجل علان بزملكات تقدلاي أبراهام بزرئي قداي كأنيون أمس أزعان بحلفنة إسياسن كارغوت قداياتن ألو أمس أزعان علول قبنانيا إسياس نبغر حلفنة قداي كأنيون تماساسلتي في الساميتاتن أبتت أمر اللقزيه ناي بزحات سبات ريتونن أشتوف لليات قوان تهلو نابتغن دي إسياس تتغمرلو استراتيجي ديكتاتر نمبسحقن زي سقم أيكونن شاف نايزي تاريخ زي أبتي أبزلنا يا سلفي عوض ويموت زبل شرحو ودي بزواو حيلتات حرنة إرتراز نورو اللقزيه بدحر مسلافي زي سمعو زنوركو تحم إيز بقاس نبوزحات قدمي يستسلفو قدايم تقاتلتن سب قدمن حاتيتن أو هاهيدن كومو دما بدحرنا تنت أب عمتا قلتشحن كلتن كابتم أبتغزيتي أب علان سلدن بأكال مستقادلتي سلفنا تنس دنبور سبات تزراريبن سنيدن إيين أب كبران أنببتي زغربو زلغمو تحستو نايزي أرستن مسحفن قدم بلو سلازي كبرات إرتران فتوتي حزب إرتران بغندو أبزي على مقابر صلات إرتراويان زبل أرستي كومون أب كل معرفات نايزي مسحف زي أب تنببلو كزي مس أفرطهم بمجنزاب ناشتو فلليات كم ترغبو رقصانيه أب كندنا أزيم دققت فلليات أب تغند علامان تلمن علول ديكتاتور إسياس أفرق طراي كتكاتاتلو أغدمه بتحتنا كحبر فتو سورا إرترا بغلي لكودا زيك إلناي تاريخ فلق زلوو سورا إيزو نبري سلازي إذا مسحف زيا نتقنا زي تبربر تاريخ سورانا بحافشا نتاريخ قعزو إسياس أفرق دما بفلاي كم أفرازا فلاميت كوعاتيت غيركم نغتر إيوان كلهم زيغاتات إرترا إزي بإسياس أبلع إرتراوين استزعاني أدرع جيغاتات نام مساتي ولدنا نخيد القم ببرعنا سريبنا نخن حنتد داقيمة محزن
ስእሊ ስዋ አብርሃም ተወልደ ምዝኾነ ይኹን ሰብ አይተራየትን ስው ገዲም ተጋዳላይ መሓር ደበሳይ ከንቲባ ከተማ አስመራ ኣብ ዝነበረሉ ግዜ ካብ ተመዛዚ ቤት ጽሕፈቱ አውጽኡ ኣዕብየ ንኽመልሰሉ ሃበኒ ታሪኻዊ ስእሊ ምዃና ስለ ዝፈልጥ ከዓ ብኽልተ ቅዳሕ ኣዕብየ ሓንቲ ስእሊ ንወለዶታት ክትከውን ሓቢኤ ኣትረፍክዋ ሰብ እዩ ዝመውት እምበር ታሪኽ ኣይመውትን እዩ እነሆ አብርሃም ተወልደ በየነ ተሰዊኡ ታሪኹ ግን ናብ ወለዶታት ኤርትራ ክዝንቶ ከነብር እዩ ዓላ መቃብር ጽላት ኤርትራውያን እያ ዓላ ካብ መጀመርታ ሰብዓታ ዝቐበረቶ ረዚን ምስጢራት ኣለዋ ዓላ ዕሉል ውልቀ ምልካዊ ኢሳያስ አፈወርቂ ሓደገኛ ትልሚ ዝተለመላን ዘርኢ ክርዳት ዘርአላን ቦታ እያ በዓቲ ዓላ እታ ኢሳያስ ዲያብሎሳዊት በትረ ስልጣኑ ዝጨበጠላ መበገሲት እከይ ውጥናት እያ ዓላ እቲ መስራቲ ሰልፊ ናጽነት ወይ ህዝባዊ ሓይልታት ዝነበረ ስውእ ተጋዳላይ አብርሃም ተወልደ ዝተሰውኣላ ዓባይ ቤተ መዘክር ኤርትራውያን እያ ንልዕሊ 50 ዓመታት ተዓቢሳ ድሕሪ ምጽንሓ ከዓ እናሃሎሚ ዓላ ኣብዚ ድሮ ፀሓይ ፍትሒ ህዝቢ ኤርትራ ትገማገመሉ ዘላ ዋግዋጎ ትዛረብ ኣላ ታሪኽ ዓላ ገና ኣይተበርበረን ዘሎ ስውእ አብርሃም ተወልደ ብዛዕባ ኢሳያስ አፈወርቂ ዝነበሮ ኣረኣያ ጉዳይ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ማለት ጀብሃ ጉዳይ ቅንጸላ ስርየት አዲስ ጉዳይ ዕድመ ዝርብ ቃኞ ወዘተ ዝተሰነደ ጽሑፋትን ስእልታትን ዝሓዘት ሳንጣ ነይራታ እያ ናቱን ናይ ወልደንኬል ሃይለን ክልተ ሳንጣታትን ናበይ ኣበላ ቀጺልና ክንርአን ኢና ኣብ ዓላ ምስ ኣመጻጽኣን ጥንታዊ ኣካይዳን ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ ትመራመረሉ ግዜ ነንበይኖም ዛንታታት ኢኻ ትሰምዕ ካብቲ ብዙሕ ዝበሃል ነቲ ኣብ ዓላ መስራቲ ሰልፊ ናጽነት ዝነበረ ስውእ ተስፋ ይትባረኽ ኣብ ግዜ መስዋዕቶም ብናይ መወዳእታ ቃላቶም ዝተዛረብዎ ንጹርን ጭቡጥን ለባዋን ሓበሬታን ገዲፎም እዮም ካብ ብዙሓት ገዳይም ተጋደልቲ ሰብዓታት በብግዚኡ በጨቕ ዝብል ዝነበረ ዛንታውን ይስማዕ ነይሩ እዩ ስለዚ ኣብዚ ምዕራፍ እዚ ቀሪቡ ዘሎ ትሕዝቶ ካብቲ ኣቐዲመ ጠቒስዮ ዘለኹን ከምኡውን ብተቐመጦ ከባቢ ዓላን ሰለድን ዝደጋገም ዝነበረ ሓበሬታታት ሓፈሻውን ብዙሕ ግዜ ዝስማዕን ታሪኽ እየ ዝጽሕፍ ዘለኹ ዘይሩ ግን ናይ ቀደም ተጋዳላይ ናይ ሎምኻ ፕሬዚደንት ኢሉ ነብሱ ዝሸየመ ኢሳያስ ኣብ ዓላ ዝገበሮ ቕንጸላ ተጋዳላይ አብርሃም ተወልደን ርክቡ ምስ መደበር ቃኘውን ኣብ ስትንተነሉ ግዜ ክሳብ ክንደይ ጉዳመኛ ሰብ መሰል ተኹላ ምንባሩ ይበርሃልና ኣሎ ኢታ ኢሳያስ አፈወርቂ ናብ ሜዳ ኤርትራ ዝተሓወሰላ መዓልቲ ሰንካብ መዓልቲ ኤርትራውያን ኮነት ካብ መሳፍንቲ ነገስታት ኢትዮጵያ ልኡኽ ክፍኣትን ጥፍኣትን ተኸልኪሉ ዝወፈረ ኢሳያስ እነሆ ክሳብ ሎሚ ልዕሊ 40 ዓመታት ሕልምታቱን ምትግባር ኣብ ምዕልባት ይርከብ ኣሎ ካብ ዝተሰለፈላ መዓልቲ ክሳብ ግዜ ናጽነትን ሎሚ ኣብ 2020 ዓመተ ምህረት ኩሉ ዝኸዶ ዝነበረን ዘሎን መንገዲ ብንጹር እናበረ ክኸይድ ጸኒሑ እዩ መሪሕነት ፈለምቲ ሰውራ ኤርትራ ኣብ ባሕቲ መስከረም 1961 ብረታዊ ቃልሲ ክጅምሩ እንከለዉ ንምሉእ ናጽነት ኤርትራ ምንባሩ ሓቂ እዩ ስለ ዝነበረ ድማ ህዝቢ ኤርትራ ኣብቲ ዝመረሾ ናይ 30 ዓመታት ጉዕዞ ዘብዘብን ጋማንን ልዕሊ 65,000 ብሉጻት ደቁ ከፊሉ ናጽነት ጋህዲ ከም እትኸውን ገበራ ክሳብ 1970 ዓመተ ምህረት ዝነበሩ ላዕለዎት መሪሕነት ጀብሃ ኣብ ጉዕዞ ሰውራ ኤርትራ ዝሕደርዎ ኣሉታዊ ጽልዋታት ታሪኽ ይዘክሮ ብድሕሪ ዘበነ ክፍልታት እውን ቀዳሞት መራሕቲ ጀብሃ ኣብ ጉዕዞ ናጽነታውን ሓርነታውን ቃልሲ ህዝቢ ኤርትራ ብዙሕ ናይ ምፍልላይን ምጥርጣራትን ከም ዝሓድር ገበሩ ነቲ ዝኸይድ ዝነበረ ናጽነታዊ ቃልሲ ናብ ዝተፈላለየ ሃይማኖታውን ቀቢላውን ድሑር ማሕበራዊ ዝምባሌታትን ብምትእትታው ንህዝቢ ኤርትራ ከም ዘይተኣማመን ገበርዎ ኣብ ሓድሕዶም ኣብ መንጎ መራሕቲ ደቂ ቀይሕ ባሕርን ደቂ ባርካን ደቂ ሰንሒትን ዝለዓል ዝነበረ ግርጭታት ናይ መን ዓብለለ ስለ ዘምርሕ ናብ ክፍታሕ ዘይክእል መድረኽ ተሰጋገረ ካብ 1965 ክሳብ 1970 ዓመተ ምህረት ኣብ ዝነበረ ግዜ
كلاتهم تحالال ختي تقمنا يوزبلوا وسقوم تنموسات أب مدلاو أتو عثمان صالح سابه أب هاجر السوريان عراقم بزنبرو صبوغ صلوات تقيمو أداو ناوشت ودب تقدلو حرن تيرترا أصلي قلنا أتوه ناتو ودب نمسرات زيد قصلو عيه غزانو غرو نفسي هير عثمان صالح سابه بتحرقو بأي أدوحا نميلاتات تقدلو حرن تيرترا بمقوام نتوم أو واحدة ثلاثية مالت سلوس حادنت كند تواسعات زنبرو تقدلتي أميدا إرتران سودانم زنبرو بمخساب أف كتما عمان رسد كتما جوردان أمان العامة بزبل سيامين قزا رسول بمفلاي فلاويو أوجه درجة بدرجة خاء أبشعين 1907 عامة مرت عثمان صالح سابه بعلو زقواس أصورو ودب آغومي أميدا إرترا استقهاده من سنسالاتن أم مبزحتو أردد إرتراويان يقول وساتنياتات أمونغو دك خواسان دك غولاتاتن مالت أسلامن كريستيانن كم زنبري أمسيلهم زبول سوو قطرهم وحد عين برن يتي أرعات الجن حقنت عين برن يتي قند حمرت نايت قريتشيت أمونغو دكي معرابا وغولاتاتن مغبرقا وغولاتاتن مالت أمونغو عثمان صالح سابن أمونغو خلت إريساتن قومون دك ماريان محمد عمر أبو تيارا زنبري إيو بسنكتي أبجبها استخستي قوقي مسمر أبنحات حدهم استفتره اللغن مسحابن قليه تقادلتي كابتو ودب تفنشلهم نهوصو اتي استرحوا مع صوم ملسي يقفحنا بري قلين السودان قال دمانا بسعوديان يمنن فحفاح كبرون كلو اتوم زبوزحوقن قالسنا هنكسرينا بمبال ناميدا إرترا تواجاجي لهم تفليو عثمان صالح سابه نتي خوشت جبهاز وصز نبر حيلي خطقملو ناي قدن نبره وديبو أنصار مغزاتي إثيوبيان مرحين الجبهان كقالس نسوز قواساترو ودب نمسرات تبقسه اتوم أب سودان استحقاقبو أساس 7 تقادلتي ناب مريت يمن سقرو كيدم ما ناب إرترا بوغن دان كاليا أتو قداماي وعلوم بعسر سلسة ميازيه 1907 أب سودح علا بمكياد مسوع اسمهم دما هزباو حالتات حرنت إرترا مالت قوات التحرير كم زخونن حموش تزعبالاتها مرحنة مرزو اتوم شعو بديمقراسي وعقابة مستحاري وعبالات مرحنة دما إزام زو سعبو نبرو قطر حادي تقادلاي محمد علي عمارو قطر غلتي تقادلاي محار دبساي قطر سلسته تقادلاي علي محمد عثمان قطر 4 تقادلاي مسفن حاقوس قطر 5 تقادلاي محمد عمر عبد الله مرزو كلته كابدك خمسان سلسه كابدك مبرقاون معرباون قولاتات نمرحنت تز مسرت نبر ودب مززو أنصار مغزاتن وشتاو رچتات جبهان كمز قالسوها عوجو اتي بدو دنكل استفلي ودب غنا اغر تخلي انكلو بالواي سياس كبار كان بعلا اتيو مسقدماي وغن حزبو حيتا زرب جميرو نبره علامو نمچبات دما ابتو بورح دكاتي 1970 كلتن عامه مرت اب كتما بيروس تغبر اخيبا من عثمان صالح سابن ولد مريمن كم وننتن وكلتن زيكونس كم مسارحتي كم استقبلهم بوقعي عزدغن اوجن ازغا اسياس هندسو نغزا سلطان ربحون كبل زيچوين زتلمون نايفلما زر خردادو نبره ازي مخرن وديتن ازي إسياسنا على مسعتون مسقدماي وغن هزبو حالتات مستراخبن زبوغسون دغاغي موسب كلو زنبرن اواجكا ابتي امبل 10 تخلته معراف نايزي مصحف زي ناي منكع مصحف تصحيف زلو زرزر تصحيف له إسياس بزح قدهاتن مستيراتن تسكيميو ناب على قصيلو ناب اخيبا بيروت زاتوه ابجبهم كله يو مفلاي بزحات قدام تقادلتي كابجبهات سمعي مفلاي قدماي وغن هزبو حالتات بمرحنة عثمان صالح سابه استقبره مفنشال كم زنبره أبراهام تولدون مس 10 تبصتو أب علان كبابي چوتن كم زنبرون ورتات أو هاليليو ناب تفاعت سنكي قصيرو كبار كاس تبقسه قصيلون قص بقص مس قدماي كفال هزبو حالتات تسنبرن كم قماته أو وشتتن ودبات آتيو بوتو نسسع سلطانو
أدلدلن إتزر خرداد نختلم مفلايم سمعيو كباركا توقيس تصنبرم قوحيلا سياس مبار قدما يكفال اسبوع حيلتات قبايا سودح إلا وديهم 10 معالتات مسحرفو بعلة 23 ميازيا شحن شعة 270 نوعر أبراهام تولد استحوصهم إتي استسمنعي ارتفيشال تاريخ أمساسا إسياس كباركا نبعلا بقزع دليتو من محلار جبهة تقايمو بدحر بزح شمكولل نابوصاتو خمزعاتو ويزوري قدما يوغن تقادلتي كباركا بستفلالي مخنياتات ناب سودان بدحر متاوم كم اندقنا ودب نمسرات بوغن دانكاليا مسعاتويم عدقن سنقن ونينم ودب زوامو إسياس كاب جبهة مس 4 وي 5 بصوتو برت عتيقو ناب علا مس بعلا ابراهام تولد استصنبره زبل كينان تاريخ اب انريال غزي كاب جبهة نسبات وديبون طبناجي حيزون نخوص فصيمو زكال اينبرن زي خبركم تخاتاتلتي حامشاي كفال نباب تلمن زر خردات ابزي تفصيم الله شادشاي كفال ابز غصل كنقرب لكم هنا كساب شعو سناين من لكم